बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 38 सूरतुन नस्र मदनिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह। إذا جاء نصر الله والفتح همزة زير إي ذال ألف زبر ذا إذا جيم ألف زبر جا ऊपर मद إذا جاء همزة زبر أ إذا جاء نون صاد زبر نص إذا جاء نص را لام پیش رول إذا جاء نصر لام کھڑا زبر لا إذا جاء نصر الله حاضره إذا جاء نصر الله واو لام زبر وال إذا جاء نصر الله والفتى زبر فت إذا جاء نصر الله والفتح بيش حو إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا واو زبر و را زبر را ورا همزة يا زبر أي ورأي تا نون زبر تن ورأيتن نون ألف زبر نا ورأيتنا سين زبر س ورأيت الناس يا دال زبر يد خا پیش خو يدخو لام واو پیش لو يدخلوا ورأيت الناس يدخلوا نون سبنا ورأيت الناس يدخلون فيا زر في دال يا زر دي في دي نون لام زر نل في دين لام کھڑا زبر لا في دين الله هازره في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله همزة فا زبر أف واو ألف زبر و أفوا جيم دو زبر جن أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا فزبر ف سين با زبر سب فسب با حازر بح فسبح با زير بي فسبح بي حميم زبر حم فسبح بحم دال زير دي فسبح بحمد ربا زبر رب فسبح بحمد رب با زير بي فسبح بحمد ربي كاف زبر ك فسبح بحمد ربك واو سين زبر وس تا غين زبر استغ واستغ فرا زر فر واستغفر ها بيشه واستغفره فسبح بحمد ربك واستغفر فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا همزة نون زر إن نون زبنا إن ها उल्टा पेश हो इन्नहु
كاف ألف زبر كا إنه كا نون زبرنا إنه كان تا واو الزبر تو إنه كان تو واو ألف زبر وا إنه كان توا بعد الزبر بن إنه كان توابا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا.